شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة فاكيوم غرفتين موديل 603 ماركة المهندس منسي. الماكينة شغالة على كهرباء المنزل العادية 220. الماكينة سهلة الاستخدام، سهل التعامل معها. الماكينة جسمها الخارجي مصنع من ستانلس ستيل عالي الجودة، وكذلك الأجزاء اللي بتتعامل مع المنتج مصنعة من ستانلس ستيل عالي الجودة. الماكينة سهلة الحركة، ممكن مزودة بعجل بقدر انقلها من مكان للتاني بسهولة. الماكينة بتقوم بعملية الفاكيوم اللي هو سحب الهواء من الكيس والحامو. عملية الفاكيوم لها فوائد كتير، انها بتحافظ على المنتج بتخزينه لفترات طويلة، وبتدي للمنتج شكل خارجي جيد. عملية الفاكيوم اللي بتعملها الماكينة بتشتغل على انواع كتيرة من الخامات، زي المنتجات الغذائية زي البلح اللي هو المنتج اللي معانا النهاردة، او تشتغل على الحبوب بانواعها زي الرز والبقوليات، او المجمدات من الفراخ واللحوم واسماك، او الخضروات والفواكه، او البودر من دقيق ونشا وبن وخلافه، او المواد الكيماويه والمواد البيطريه. الماكينه تشتغل على اكياس البولي اميد المقدمه لكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. المنتج اللي معانا النهارده كيس بولي اميد شفاف. الماكينه اللي معانا عباره عن غرفتين، كل غرفه فيها مسطرتين حام 40 في مسافة بينية بينهم 40، في عرض لحام 10 ملي. ادي اول غرفة، وديت الغرفة التانية، وديت العربة اللي بنقلها من مكان للتاني بحيث بتقوم بعملية الفاكيوم واللحام. نبدأ نشوف الماكينة. ده مفتاح تشغيل الماكينة، سيركت بريكر موجود هنا ده، او القاطع الكهربائي. في عند الفيش هنا تحتها فيوز لحماية الماكينة لارتفاع التيار المفاجئ من الداخل. عندي هنا لمبة بيان للماكينة، تحتها مفتاح طوارئ، في حالة حدوث أي طارئ أثناء العمل بدوس عليه بيفتح الغرفة اللي شغالة أوتوماتيك. عندي بعدها عداد بيقرا ضغط الهواء المسحوب بالميجا باسكال. معايا هنا 3 عدادات بظبط بيهم الماكينة. أول عداد هنا بيديني وقت الفاكيوم، تاني عداد ده بيديني وقت اللحام، وده بيختلف على حسب خامة الكيس اللي معايا وسمكه. بعد كده ده وقت التبريد، ولازم يبقى وقت كافي بحيث ما يحصلش تسريب في المنتج معايا. وده هنا مفتاح الفولتية بتاعة الماكينة، مديني 3 درجات على حسب قوة الفاكيوم المطلوبة. بنقفل الغرفة الأولانية. معايا هنا عداد اللي هو الميجا باسكال بيقرا لي الهواء المسحوب من الماكينة. هنا طبعا أول عداد اللي هو عداد الفاكيوم منور معايا اللمبة الحمراء اللي منورة هنا دي، وأنا كده أنا بيعد الوقت بتاع اللحام أو بتاع الفاكيوم. ده المنتج بعد انتهاء عملية الفاكيوم ليه والحامل كيس خاص بيه. طبعا زي ما قلنا عملية الفاكيوم بتدي شكل جيد للمنتج. ماكينة فاكيوم موديل 603 ماركة المهندس منسي مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. قدمها لكم محمد عبد الله تحت إشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.